بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي تلاميذ السنة الأولى إعدادي، مرحبا بكم. عندي ثاني فيديو ليا معكم. نتمنى أنني نفسكم في الفيديو الأول. هاد لا فيديو إن شاء الله غيكون تري امبورطون. بوركوا؟ باسكو غنهضر لكم اللي على واحد الباس لي تري امبورطون أول ما غتقراو اللي هو لو نومبر ريلاتيف. سي بون؟ إذا كيسكو سي دير ان نومبر ريلاتيف؟ قبل كنتو هضرتو على لي نومبر زونتي، لي نومبر زونتي ناتوريل. كنتو هضرتو على لي نومبر زونتي ناتوريل. لي نومبر زونتي ناتوريل يعني هما الأعداد الصحيحة الطبيعية. كيسكو سافدير الأعداد الصحيحة الطبيعية؟ هما الأعداد اللي بلا فاصلة، سيتادير بحال صفر، واحد، جوج، إكسيتيرا. داكوغ؟ من بعد كنتو هضرتو على لي نومبر ديسيمو، سيتادير الأعداد العشرية. فهنا طبيعية، دائما طبيعية، نسب ناتوريل. كيسكو سافيدير؟ هما الأعداد اللي فيهم الفاصلة بحال 0.01 إكسيتيرا، فيهم حتى الأعداد الصحيحة الطبيعية، يعني حتى واحد كتعتبر ان نومبر ديسيمال. من بعد كنتو هضرتو على لي فراكسيون، اللي هما الأعداد اللي فيهم نوميناتور اي دينوميناتور. داكوغ؟ هادشي اللي كنتو هضرتو عليه. دابا غادي نهضرو على النومبر ريلاتيف. كيسكو سي دير ان نومبر ريلاتيف؟ ان نومبر ريلاتيف هو un nombre qui peut être soit positif soit négatif. Qu'est-ce que ça veut dire positif؟ يعني plus 3 كتكون قبل منه لو سين بليس. ملي كتكون قبل منه لو سين بليس سيتادير كو سي ان نومبر بوزيتيف، وتقدر ما تكونش من بعد ما تكونش فيها كديرو، يعني ما قبل منه حتى شي حاجه لو فيد كيتعتبر ان نومبر بوزيتيف. وإلا كان ان نومبر نيجاتيف بحال موان 3 يعني كتكون ديك لو سين موان معناها سي ان نومبر نيجاتيف. سي بون؟ هذا هو لو سين. اما بالنسبه لا بروست دو طرافاي سي اوتر شوز، غير نتوما خاصكم تفرقوا. باغ كونطخ بالنسبه للزيرو il est considéré comme un nombre positif et négatif. En même temps, on peut le considérer comme un nombre positif et en même temps, on peut le considérer comme un nombre négatif بالنسبة للزيرو. أما les autres هنا كتفرق بين البليس أو بين الموان على حسب positif et négatif. إذا les opérations بالنسبة للنومبر بوزيتيف، أشنو هي السبيسيفيسيتي اللي كاينين بالنسبة للنومبر ريلاتيف؟ لي نومبر ريلاتيف أول حاجة زيرو، أي nombre positif est toujours supérieur à un nombre négatif. C'est bon? 0 est supérieur au nombre négatif et le 0 est inférieur au nombre positif. يعني مثلا إلا عندكم plus 6 avec moins 1000، même si هذا كبير mais هذا كبر منه. pourquoi؟ parce que il porte le signe plus. إذا هذا il est supérieur. 0 il est supérieur à 1000, mais 0 est inférieur, normalement il est supérieur à moins 1000, 0 est inférieur à plus 1. D'accord? Et donc, toujours le 0 est inférieur au nombre négatif et il est inférieur au nombre positif. Par contre, le nombre positif il est toujours supérieur à un nombre négatif. Il est canon avec des signes différents. Mais إلا كانوا بالنسبة للميم سين، إلا كانوا بالنسبة للميم سين مثلا موان 2 et موان 4. داكوغ؟ و 2 et 4. إلا كانوا بوزيتيف كنتعاملو معاهم لا ميم شوز، لو بلي كون هو لو بلي كون، لو بلي بتي هو لو بلي بتي. مي هادو نو، هادو كيفاش كنتعاملو معاهم؟ كنتعاملو معاهم شكون؟ كنساو لو سين موان. داكوغ؟ كنساو لو سين موان كنطرقو وكنشوفو شكون اللي قريب للزيرو. شكون اللي قريب للزيرو؟ هو 2. اذا بيسكو هذا لو بلي بروش اذا هو اللي غيكون كبير. بالنسبه لي سين نيجاتيف توجور كيكون بلي بروش ديال لو زيرو بليس كيكون بلي كون، باسكو كنعتمدو على سكون ابل لا دروات غادي. كيسكو سافير لا دروات غادي؟ هو واحد المستقيم اللي كتكون فيه واحد لوريجين اللي كنسميوه
اللي كيكون نورمالمون نديرو او صفر، كيكون غادي معنى غادي يعني مدرج، يكون مستقيم مدرج، فهمنا؟ اذا هاد التدريج كيفاش كنديرو؟ كنشوفو على حسب، مثلا بغيت 1 سنتيم كنقسمو ب 1 سنتيم، 1 2 3 وانتما غاديين عاوتاني لا ميم شوز كنقسمو بالميم اونيتي. زيرو ملي كنمشيو فيغ لا دروات كيكون لو نومبر بوزيتيف، ملي كنمشيو فيغ لا كوش كيكون لو نومبر نيجاتيف. C'est-à-dire, plus on s'éloigne de 0 vers la droite, qui compte plus grand. Ou plus on s'éloigne de 0 vers la gauche, et donc qui compte plus petit. Et donc 0, ça va 1, ça va 2, ça va 3, ça va 4, on se maladie. Le sens contraire, qui compte le côté négatif, c'est le négatif. Il compte moins 5, moins 2, moins 3, etc. C'est bon? Et donc, plus, بالنسبة للنيجاتيف, plus on s'éloigne le haut كيكون كنمشيو فيغ لو كوتي بوزيتيف، يعني ملي كنمشيو في هذا لو كوتي من لا غوش فيغ لا دروات لا فالور ديال العدد كتكبر، و بليس كنجيو من لا دروات فيغ لا غوش لا فالور ديال العدد كتصغر. اذا هنا 2 اش كتلاحظوا بين 2 و 0 عندنا دو بوزيسيون 1 2. باغ كونطخ بالنسبه ل 3 1 2 3. اذا الى جينا لهذا هذا سي بلو بروش باسكو يلاه 2. Par contre, هذا سي لوا، هذا بعيد من او، اذا هذا كيكون بلي بتي. داكوغ؟ داكشي كنقول لك مثلا بالنسبه ل 2 اي 4 كتشوفوا شكون قريب للزيرو، كتنساو لو موان، شكون قريب للزيرو هو 2، اذا 2 هي كبيره. سي بون؟ داكوغ. اذا هنا غنحاول نتبازا لكم شويه على هاد الدروات كادي باسكو سي تري امبورطون. غنتبازاو دابا على لا دروات كادي. اذا قلنا كيسكو سا دير ان دروات كادي، ان دروات كادي سي دروات كي غراديي، سيتادير انه ديفيزي كنقسموه. بالنسبه للونيتي دو غرادياسيون كتشوف على حسب، كتكون مثلا كيعطيوكم مثلا او اي ايكال 1 سنتيم، سيتادير انك خاصكم تمشيو ب 1 سنتيم كتقسموه 1 سنتيم 1 سنتيم 1 سنتيم اكسيتيرا 1 سنتيم 1 سنتيم 1 سنتيم. اذا دائما ملي كتبداو لا دروات كادي كتجيو في لو سون كيكون هنا سي او، هذا كيتسمى سي لو سونتر ou bien c'est l'origine. D'accord? L'origine يعني الأصل. قلت لكم إلا مشينا في هذا الكوتي كيكون بليس، وإلا مشينا في هذا الكوتي كيكون موان. إذا الصفر 1 2 3 4 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. إذا هاد الآن هاد 0 1 2 3 موان 1 موان 2 موان 3 كيتسموا دي زابسيس. دي زابسيس كيسكو سا دي زابسيس يعني هما افاصيل بالعربيه، هما سو سون دي افاصيل. يعني الا بغينا نديرو كنديرو اكس معناها افصول، هو رمز ديال الافصول. الا بغينا اكس ديال ا سواء كنكتبو بحال هكا سواء كنكتبوها اكس فوالا اكس كنديرو ا لتحت. مثلا ا هي هادي كنجي كندير اكس دو ا هي 3، يعني افصول ا كتبقى افصول ا هي 3. جيت مثلا هنا درت موان 4، جيت هنا بيناتهم درت واحد لو بوين بي، يعني لو بوين بي الي اونتر موان 3 اي موان 4. بغيت نعرف الافصول ديال بي، يعني اكس دو بي اي ايكال كنجي كنقول سي 0 موان 0 موان 2 موان 3، مي هي اونتر موان 3 موان 4، اذا كتساوي موان 3 كنقسمو على 2 سيتادير موان 3,5. سي بون؟ اذا هذا بالنسبه كومون ترافايي مع لا دروات كادي. غنخلي ديك لا دروات غنعتمد عليها في لو طرافاي. و توجور بالنسبه للينيتي قلت لكم كيقول لكم لينيتي، اذا نتوما خاصكم تردوا بال هاد لينيتي اللي غيعطيكم الاستاذ، واش واحد واش جوج واش ان كارو اكسيتيرا، هما اللي كتعتمدوا عليها بالنسبه لا غرادياسيون. مثلا بغينا دابا هنا نهضروا على لي ديستونس، غناخذ هاد بي وغناخذ هنا واحد مثلا ناخذ ا، يعني هي المسافه ا بي. بغيت لا ديستونس ا بي، ولا ديستونس نورمالمون كيف ما كتعرفوا الي توجور بوزيتيف، ما عمرنا ما كنلقاوها نيجاتيف. ما عمركم ما سمعتوا جا واحد دار وقال لكم موان 4 متر، ما عمرها ما كاينه. اذا هنا لا ديستونس il doit être toujours positif. اذا اول حاجه ملي كنجي نشوف كنكتب لي نورمالمون لي بويسون لي زابسيس ديالها، كنقول اكس دو ا كتساوي 3 و اكس دو بي كتساوي موان 3,5. سي بون؟
نورمالمون هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. كي لو بلي كون؟ لو بلي كون هو هذا. اذا كنبداو دائما بالافصول ديال اكبر عدد هو اكس دو ا، وكنتبعوه موان الاكس دو بي. داكوغ. اذا هنا الافصول ا يعني دائما كنبداو بلو بلو غون، لو بلو غون. داكوغ. وكنتبعوه بلو بلي بتي. لو بلو غون هو البوزيتيف، الا كانوا نيجاتيف كناخذوا لو بلو غون هو اللي قريب للزيرو، ولو بلي بتي هو اللي بعيد من الزيرو. اذا اكس دو ا تساوي شحال؟ اكس دو ا كتساوي 3 موان، وكنديرو موان 3.5. اذا موان ديجا نديرها لكم ان شاء الله في الجمع. موان غتعطيك بليس، اذا هي 3 بلس 3.5 يعني هي بحال كنجمعو. اش كتساوي؟ ها نتوما شوفوا، ها 1 2 3 4 5 6 5 على 5 يعني كتساوي 6.5. يعني انا لا ديستونس ا بي ايكال 6.5. سي بون. داكوغ. دابا غنهضروا على بالنسبه للكومباريزون. الكومباريزون كيف ما كتعرفوا غنحاول ندير لكم غير ان رابيل باسكو دايما مزيان كيردوا فيها. مثلا كيما قلنا بليس اللي سيبيريور على موان، زيرو اللي سيبيريور على موان، والزيرو اللي انفيريور على بليس. هذه لا باز اللي معروفين. ميم اللي كيكون عندنا دو نومبر دو ميم، اذا قلنا ملي كيكونوا بجوج بوزيتيف ولا بجوج نيجاتيف، مثلا كيف ما قلنا مثلا عندك موان 6 مثلا اي موان 3، لو بلي بروش للزيرو هي 3، اذا هذه هي الكبيره. كان عندنا ان نومبر ديسيمال مثلا موان 6.01، وكتعندنا موان مثلا موان 6 مثلا 3. اشنو كنتو كديروا في البريمير؟ كنتو كتشوفوا قبل ما كتقارنوا ما كتعتبروش هذه 3 باسكو هذه سي با 3. كتجيو كتشوفوا شحال عندنا من العدد، اكبر عدد من الفيرغول اللي هو عندك دو نومبر. اذا هنا غادي ندير دو نومبر غتولي 6.30. هذا هو اللي بغيت نرد لكم البال، هو هذا. يعني انكم ملي ديروا لا كومباريزون اونتر دو نومبر ديسيمال حتى تقادوا بعدا لي نومبر ابخي الفيرغول، تبداو تقارنوا، لان كيجيو كيقولوا فوالا هذه 3 اذا 3 صغار، وهي 3 ماشي صغار باسكو هذيك سي 30. اذا كي لو بلي بروش هي 0.1، دونك هذه لا بلي غون. سي بون. انا درت لكم سولمون شافوا بان ملي كيكون عندكم ان نومبر ديسيمال حاولوا تردوا البال، ما تسرعوش حتى تقادوا لي ميم نومبر. هذه لا بروميير. من بعد كيقدروا مثلا يعطوكم هما دو نومبر، كيقول لكم نتوما بقاو هذا العدد، مثلا كيقول لكم مثلا موان 2.4 داكوغ 0.4، وكيقول لكم موان 2.0 مثلا 0.2 موان 2.02. سي بون باسكو هذه لا بلي غون باسكو فيها الموان. كنجي كنشوف اشنو هاد لو نومبر، عندي لو شوا مثلا ندير 0. فوالا 0.2. كنجي كنشوف 0.2 و 0.4 و 0.2 يعني ناخدو هي موان 2.03. داكوغ. يعني كتاخد الاعداد اللي بيناتهم. وبيان مثلا كيقدروا يديروا لكم تروفي لو نومبر مثلا اونتر موان 3.1 و موان 3.2. هنا اش كتلاحظوا؟ كتقول 1 2 اش بيناتهم ما كتحش لكم في البال. مي ملي كتعرفوا تشوفوا بان هادو سون دو نومبر اللي هما 1 و 2 سون دو نومبر سكسيسيف، ميمكنش نلقاو. اذا دونك اش كندير؟ كنكون ذكي، كندير هنا 0 كندير هنا 0. اش غتولي ليا؟ موان 3.10 اي موان 3.20. اذا شنو هما الاعداد اللي بيناتهم؟ هي موان 3.11 موان 3.12 وانتوما غادي حتى لموان 3.19. سي بون. يعني الاول بان لينا بان كاين فرق بيناتهم، ميم ملي كيكونوا دو نومبر سكسيسيف حاولوا تزيدوا لي زيرو. حتى الا كانوا مثلا بحال هنا دو نومبر مثلا كانت عندكم موان 3 مثلا 11 و موان 3.12، كتشوفوا بان ما كاينش كتزيد زيرو زيرو، كتولي موان 110 و 120. وهنا كتلعبوا على الارقام كيف ما بغيتو. سي بون. بالنسبه لهادي دابا غندوزو بالنسبه للوردر. لوردر بالنسبه لي نومبر ريلاتيف، لوردر سي سامبل. اشنو قلت لكم توجور وغنعاودها لكم، البليس سيبيريور للموان، زيرو سيبيريور للموان، والزيرو هي انفيريور للبليس. هادي الا ميتريزيتوها غتعرفوا. ملي كيكون عندكم موان لو بلي غون هو افيك لا بلي
نقدروا نقولوا هو لو بلي بروش دو زيرو. فهمنا؟ هذا مثلا نعطيكم دي زيكزومبل. نعطيكم اكزومبل، نعطيكم مثلا موان 3 2 موان 7 مثلا ندير لكم 3 نعطيكم 0. نعطيكم مثلا موان 6.1 ونعطيكم مثلا جو سي با نعطيكم موان 9 نعطيكم عاوتاني 6. سي بون. هادو دي نومبر. هنا ملي كتبغيو ديرو لوغدر حاولوا تشوفوا اسكو بالنسبه للوغدر واش عندنا اوردر كرواسون يعني تصاعدي، غندير لكم تصاعدي، ولا اوردر ديكرواسون يعني تنازلي او تناقصي. سي بون. علاش؟ باسكو ملي كيكون عندنا لوغدر كنعود البال. غنحاول ندير لكم هنا كيفاش ديروا لا ميثود. نحاول نديرها الفوق باش تبان لكم مزيان. اذا علاش؟ باسكو ملي كيكون عندكم تصاعدي سيتادير كنبداو من الصغير للكبير. الصغير كيكون هو الموان، كنتبعوه الزيرو وكنتبعوه البليس، يعني كديروا لي نيجاتيف لي زيرو عاد البوزيتيف. ملي كيكون تنازلي كنبداو بلي بوزيتيف كنتبعوهم بالزيرو كنتبعوهم بالنيجاتيف. اذا هنا ملي كنجي مثلا بغيت ان اوردر، بغيت لوردر كرواسون، اش كندير؟ كنقول اذا باش غنبدا غنقسم. داكوغ. هنا غيكون لي نيجاتيف زيرو بوزيتيف. الا كان زيرو ما كانش بلا ما نحطو. داكوغ. الا كان كنحطو. اذا كنبدا بلي نيجاتيف كنكتبهم ها موان 3 ها موان 7 ها موان 6.1 ها موان 9. ندوز لي بوزيتيف ها 2 ها 3 6. اذا عندي 1 2 3. سي بون. كنحطهم هكا. كنجي كنرتبهم في الميم بلاص ديالهم بحال كنحطهم. كنقول انا عارف بانني الكبير هو اللي بلي بروش، ولكن انا بغيت نبدا بالصغير. الصغير هو اللي بعيد على الزيرو. شكون هو اللي بعيد على الزيرو؟ هو هذا، يعني دا يكون هو الاول. شكون اللي من وراه؟ موان 7 هو الثاني. شكون اللي من وراه؟ موان 6 الثالث. شكون اللي من وراه؟ موان 3 ها هو الرابع. سي بون. كنبداو بالكبير في النيجاتيف كيكون هو الصغير. اذا دابا الرابع ها الخامس. دابا غنبداو عاوتاني الصغير في البوزيتيف. الصغير هو الصغير والكبير هو الصغير هو الكبير، يعني يكون هنا 5 هذا هو السادس هذا هو السابع وهذا هو الثامن. كنجي كنحطهم. كنبدا موان 9 انفيريور ا ونضرب. شكون اللي تابعو؟ موان 7 انفيريور نضرب. متبقاوش خليوهم. شكون اللي تابعو؟ موان 6.1 انفيريور. شكون اللي من وراه؟ موان 3. ونجي ندير الزيرو الا كان، الا ما كانش ما ديروش. شكون اللي من وراه؟ 2 من وراه 3 ومن وراه 6. اذا هانتوما درتو لوردر. كنتو غديروا ان اوردر ديكرواسون، سيتادير غتبداو بهذا، غتبداو من الكبير. هادي بحال غتقلبها غتولي 6 3 2. شكون اللي من وراه 2؟ عندك موان 3 موان 6.1 موان 7 موان 9. هذا الا كنتو غادي ديروا لوردر ديكرواسون كتبداو من الكبير، والكبير هما البوزيتيف.